نفسك تطلع ايه لما تكبر؟ السؤال ده مفيش حد فينا ما تسألهوش وهو صغير، وكانت الإجابة دايما محصورة ما بين أنا نفسي أطلع مهندس، أنا نفسي أطلع دكتور، طيار، ضابط، رائد فضاء. ولا شك إن بعضنا أثر فيه السؤال ده. أنا لما اتسألت نفسك تطلع ايه لما تكبر، كانت إجابتي دايما بتكون نفسي أكون مهندس كمبيوتر، نظرا لأن الكمبيوتر كان شيء بحبه من صغري. ففضل الحلم ده يكبر معايا سنة ورا سنة لغاية ما وصلت لتالتة ثانوي تقريبا. وخلال الفترة بتاعت ثانوية عامة كنت بتفرج على الأفلام الوثائقية بتاعت ناشونال جيوغرافيك اللي بتتكلم عن التشييد والبناء والطرق والكباري والأبراج ناطحات السحاب وهكذا. فظهر عندي حلم جديد إن أنا أشارك في شيء زي ده، وبدأت أفكر طب ليه أكون مهندس كمبيوتر لما ممكن أكون مهندس مدني. ودخلت إعدادي هندسة، وفي آخر إعدادي هندسة اكتشفت إن أنا أصلا بحب الفيزياء جدا وبحب الرياضة جدا. طب ليه ما ادخلش قسم هندسة نووية؟ فكرت ادخل قسم هندسة نووية وبدأت اسأل حوالين القسم، لكن لقيت ان من الصعب ان انا اكمل في المجال ده. فدخلت الحلم القديم وهو قسم الهندسة المدنية. قضيت في قسم الهندسة المدنية سنة بالكامل، ووقتها اكتشفت ان انا ما ينفعش اكون في المكان ده، فحولت على طول لقسم الهندسة البحرية واتخرجت كمهندس بحري، وحاليا معايا دبلومة في الهندسة الميكانيكية. فنلاقي ان الموضوع مش بالبساطة اللي ممكن طفل يقرر هو عايز يكون ايه في المستقبل، او حتى لما تكون في ثانوية عامة، او حتى لما تخلص اعدادي هندسة. الموضوع مش بالبساطة دي. فالسبب اللي خلاني الف اللفة اللي دوختني دي هي الفكرة المغلوطة عن الشغف. يعني ايه شغف؟ الشغف لغويا هو التعلق الشديد بالشيء، واللي من التعريف ده جه مسمى الشغاف. والشغاف هو الإطار المحيط بالقلب، يعني بيدل على ان الشيء ده متمكن جدا جدا من قلبك. زي ما ربنا اتكلم عن امرأة العزيز وقال قد شغفها حبا على سيدنا يوسف. طيب ليه لازم افهم المعنى اللغوي للشيء؟ في قاعدة معروفة بتقول الحكم على الشيء فرع من تصوره او فرع عن تصوره. فلو انا مش عارف الشيء ده اصلا كويس ومش فاهم معناه، فمش هعرف اتصور هو عبارة عن ايه، وبالتالي هحكم عليه حكم مش مظبوط. فلما كان الشغف هو التعلق الشديد بالشيء، فازاي انت تعلقت بشدة بشيء انت اصلا ما جربتوش قبل كده؟ فهلاقي ان انا وصلت في الاخر ان الشغف عبارة عن حالة او شعور، مش خطة او منهج. يعني انا ما ينفعش اتبع شغفي. ولما يستقر المفهوم الطبيعي لمعنى كلمة الشغف في دماغنا، هنلاقي إن حاجات كتير حوالينا فهمناها بشكل صح. يعني مثلا هنشوف إن الوظيفة اللي من الساعة 8 الصبح للساعة 4 العصر دي مش حاجة وحشة، بل بالعكس دي بتوفر وقت كبير للشخص ده إن هو يعيش مع أهله، مع مراته وولاده حياة كويسة، إن هو يهتم بيهم أكتر، إن هو يقدر يطور من نفسه في الوقت الفاضي ده اكتر، لان مش مسؤول عن موظفين كتير، مش مسؤول عن شغل كتير، فمضطر ان هو يوصل الليل بالنهار، وان هو يفضل مشغول بازاي يوفر لهم فلوسهم اخر الشهر، وازاي يقبضهم، وازاي الشركة ما تقعش، وازاي العلاقات وي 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 وي. هتلاقي ان حياته هادية. طب هل معنى كلامي ان انا بقول لك ما تبقاش طموح، ما تفكرش لقدام، ما تعيش حياة فيها مغامرات؟ لا، طب مش ده مش معنى كلامي خالص. لكن انت تبقى عارف لما تدخل في سكة تبقى عارف انك هتضحي بشيء قصادها. يعني ما ينفعش تبقى عايز تكون رائد اعمال او انك تعيش حياة مليانة مغامرات، وفي نفس الوقت عايز حياة مستقرة وتبقى واخد بالك من مراتك وولادك وتتفسح وتعيش حياتك زيك زي اي شاب طبيعي بيشتغل من الساعة 8 للساعة 5 وماروش حاجة تانية. طبعا الكلام ده مش صح، لكن تبقى عارف انك عشان تاخد شيء لازم تضحي قصاده بشيء تاني. فلو شفنا حياة الموظف اللي احنا اتربينا على ان هي شيء بنسخر منه، هنلاقي انه عنده وقت يقدر يستغله في ان هو يتعلم مهارة جديدة، لغة جديدة، مع الوقت يقدر ان هو يفتح بيزنس قدام. مش سهل انك تفتح بيزنس وانت مفيش شيء بتعتمد عليه بشكل كبير جانب الفلوس اللي هترميها في البيزنس ده. كل رواد الاعمال اللي نجحوا بشكل كبير في عمل خاص بيهم كان معاهم شيء معتمدين عليه طول الوقت لغاية ما المكان بتاعهم ده نجح وقدر يشيل نفسه بنفسه ويصرف على نفسه. نرجع تاني لموضوع الشغف، هنلاقي
لو بصينا بالمنظر ده ان شغفي هو ان انا احقق ذاتي بس، وان انا اكون شيء، فهلاقي ان انا كلمة انا بتتكرر كتير. هل الشغف نوع من الانانية؟ يعني هل ينفع يكون حد شغفه انه يهتم باولاده او انه يهتم ببيته؟ هل انت ينفع يكون شغفك انك تربي ولادك تربية كويسة، او انك تخلي بيتك بيت سعيد؟ ايه المانع ان ده يكون شغف؟ ليه لازم يكون الشغف شيء انا بحققه بذاتي لوحدي ويعود النفع عليا انا بس، او يعود النفع على اللي حواليا بالشكل المادي بس؟ ليه ما يكونش الشيء اللي انا بسعى فيه تعود نتائجه على الناس اللي بحبهم بشكل معنوي مش بس مادي؟ في شيء مهم كمان حابب اضيفه للكلام، هو ان الشخص اللي بيحمل الشغف بالمفهوم الخاطئ اللي اتكلمنا عنه في اول الحلقة بيجي في نص مشواره ويوقف شغل، او يقول انا فقدت شغفي بالشيء ده خلاص فمش هكمل. وده اكبر دليل ان هو من الاول ما كانش بيحب الشيء ده، بس ما كانش شايف الصعوبات اللي موجودة، او شايف الشكل الجميل بس كده من بره. زي بالظبط ما بعض الافلام صورت لنا ان الزواج عبارة عن حياة رومانسية جميلة ما فيهاش مشاكل وما فيهاش ضغوطات مادية ونفسية ومعنوية، وفي امراض واولاد ومسؤوليات وي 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 وي. وزي ما قلنا في اول الحلقة ان الشغف حالة مش خطة، فانا ممكن افقد الحالة دي في اي لحظة، وبالتالي ما ينفعش اعتمد على فكرة الشغف خلال مسيرتي. فاعتمادي على الشعور ممكن يكون عقبة اصلا ضد ان انا احقق الشيء اللي انا عايزه ده. وخلينا نتفق على قاعدة مهمة جدا، وهي انك لو شاطر في شغلك فانت هتحبه، لو شاطر في دراستك فانت هتحبها، مش شرط العكس. يعني فكرة انك بتحب شيء مش شرط اساسي يخليك شاطر فيه. كمان انا لما اكون شاطر في شغلي او دراستي حتى لو مش بحب الشيء ده بالشكل الكبير اللي يعني تحت مسمى الشغف ده، هيوفر لي ان الناس تبقى بتطلبني ان انا اشتغل معاهم وتوفر لي المرتب اللي انا عايزه، مش هيكون ليه علاقة بشيء غير بشغلي بس. انا لما اكون شاطر في دراستي وجايب مجاميع عالية او جايب تقديرات عالية، ده هيساعدني اقدر اخد منحة في اي كلية، لان شايفة ان الطالب ده شاطر، هاته يبقى موجود عندي في الكلية يعمل لي ابحاث، ينشر بيبرز او كده، فهستفيد منه فهجيبه. فهلاقي ان الاجتهاد وان انا احط خطة ده بيساعدني ان انا انجح بشكل اكبر من ان انا امشي بما يعرف بالشغف. في اخر الحلقة اكون استفدت ايه؟ اول حاجة اعرف ان الشغف شعور وحالة مش خطة، وبالتالي ما ينفعش اعتمد عليه بالشكل الكامل. تاني حاجة هعرف ان المجهود ومواصلة المجهود ومواصلة السعي اهم بكتير من ان انا اكون ماشي في شيء بحبه. رقم 3، مش لازم عشان اكون ناجح اني انجح لوحدي. الشغف مش معناه الانانية، بل ان ممكن يكون نجاحي في ان بيتي يكون كويس، بيتي يكون سعيد، صحتي تكون كويسة، اولادي يكونوا متربيين تربية سوية. لو عجبك الفيديو فما تبخلش علينا باعجاب، وما تنساش تشترك في القناة، وياريت تبلغ الفيديو ده لاي حد شايف ان هو ممكن يكون محتاج يسمع الكلمتين دول. سلام عليكم.